السلام عليكم يا جماعة. طبعا يا جماعة اليوم جيناكم فيديو جديد وحلقة جديد. اليوم فيديو عن شيء ما بيعرف طبعا. اي والله ما لي خبر يا جماعة. طبعا هاي يوم تاني هاي يا جماعة، بعد نمت وارتحت والله امبارحة كتير كتير تعبت. طبعا اشرح لكم عن فيديو. طبعا يا جماعة فيديو كان عن شغلي، رحت اشتغلت يوم كامل وصورت لكم عشان انتو كمان تشوفوا، واذا بدكم تشتغلوا او ما بعرف انتو شوفوا الشغل واذا بدكم تجربوا ولا كيف ما بعرف. طبعا يا جماعة حبيت انتو كمان تستفيدوا وتشتغلوا وهيك ويب يا جماعة. وشو رشيد كمان؟ طبعا انا يا جماعة الخير ما كنت معه، كنت انا بشغلي، وحمودي طبعا بيشتغل هو كمان الشغل اللي بده يفرجيكم اياه بالفيديو، فصور في المقطع واكيد ان شاء الله يعجبكم. صراحة أنا شفت عجبني كم مقطع اللي هو مصوره، عجبني. إن شاء الله كمان انتم كمان يعجبكم الفيديو، ولازم تحطونا اشتراك و like. أهم شيء. شكرا على دعمكم اللي الفيديو اللي راحت، ترى رغم ما صورنا شهر شهرين تقريبا yep. ما نزلنا ورجع في دعم يا جماعة الخير، شكرا لكم. و yep يا جماعة الخير طولنا عليكم الفيديو، مقدمة صار دقيقتين وشوي كمان. yep رشيد، بدي اشرح كمان جماعة الخير. انا ما صورت كتير لانه الزبون ما بصير اطالعه طبعا، وقت اللي اطلع ممنوع صح. بدي اودي شيء اناني، الكولا، الاغراض طبعا في كولا، مي، هدول اغراض، إيه، ما بصير اطالع وش الزبون او ممنوع، بيقولوا له هلا بالماني هي Datenschutz، يعني مثل شغله خصوصيه يا جماعه الخير. لانه اذا اشتكوا علي بتعرفوا فيها مخالفة، فيها مخالفة، بده يقلعوني من الشغل وبتعرفوا فصل من الشغل، نعم، وتعويض. إيه، حبيت اصوركم كم لقطة بدون ما حدا انهم بيعرفوا هيك، مشان انتو كمان تشوفوا كيف ولا. طيب اذا حبيتوا هيك فيديوهات اكتبوا لي تعليق عشان ننزلكم الشغل رشيد كمان اللي فرندا. اللي فرندا، يا هذا انا بحسن كمان اروح معه كمان. نعم، اذا بدكم اكتبوا لنا بالتعليق، ان شاء الله ان شاء الله رح ننزلكم هالشغل. yep. اللي انا بشتغله يا جماعه الخير الدليفري. فراح نشوف ان شاء الله مع بعض المستقبل. انا قلت لكم طبعا محمد كمان نفس كذلك، في نحن عندنا افكار كتير، دعمتونا باللايكات واشتراكاتكم يا جماعه الخير. yep. ان شاء الله رح نتم ننزل فيديوهات، ننزل ونخليكم انتم كمان تستفيدوا. نعم شيء اكيد تستفيدوا معنا يعني بالشغل يلي نحن بنشتغله، شو احسن لا يعني يلي جدد جايين على المانيا كمان ما بيعرفوا الشغل وهيك، لالهم كمان احسن انه اي شغل يشتغلوا. المهم يا جماعه الخير برجع بعيد شكرا على دعمكم على الفيديو. لازم تحطونا اشتراك، لايكاتكم، اهم شيء اكتبونا بتعليق، اكتبونا بتعليقات كمان اللي بدكم ننزل، بدكم نكمل هالمحتوى، بدكم مقالب، هالاشياء اكتبوا لنا يا جماعه الخير. نحن براينا تعليقاتكم وتشجيعكم لنا، صح، مشان نتم ننزل. و yep بدك شيء كمان محمد تقول؟ و yep يا جماعه الخير خليكم معنا وشوفوا فيديو. طبعا يا جماعة الخير مثل ما شايفين هلا عم بسوق سيارة، رايح على أول زبون، راح أودي أغراض. طبعا خليني أورجيكم شو يا جماعة. مثل ما شايفين هي السيارة، شايفين يا جماعة، وهي رايح عند زبون. و yep يا جماعة خليكم معي، خليكم معي ولنوصل على الزبون وورجيكم. yep يا جماعة مثل ما شايفين يا جماعة عم بنزل، شايفين يا جماعة نزلت لوحي، حطيت اغراض الزبون، هلا رايح سيارة، خلوكم معي. طبعا يا جماعة الخير شايفين في لسه هدول كلهم لازم اودي هاي للبيت، هاي بيت تاني وهي التالت، وهاي كان رابع هلا كانت. yep وهدول انيني فاضية، شايفين؟ هلا لازم اروح اوصلهم و yep. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين تعبت كتير، كان الطابع الثالث والله، ومشكلة صايم كمان. اي والله، يلا الله ان شاء الله ما نعطش ونكمل شغل ونرجع ونفطر. خليكم معي. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا ضل طلب واحد لاخلص، رحت وديت 3 طلبات، ضل طلب واحد اروح اوديها وارجع الماما. نسع فيها، لازم نسع احمد واوديهم وارجع، بعدين بخلص. عرفتوا؟ طيب هلا بستنى، شوفوا يا جماعة مثل ما شايفين يا جماعة، هلا بستنى قطار لتروح قطار وبعدي. الو على حظي اجى قطار والله. خليني اطفي السيارة. السيارة كمان على بطارية كمان، انا خايف يخلص بطارية. اي والله يا جماعة شايفين هاي كمان عنوان اخر شي. بس صراحة والله الشغل منيح والله. شوفوا يا جماعة، شوفوا الكركبة، شايفين اي قنينة فشخانة ما بعرف شو هدول اغراضي. yep yep يا جماعة خلينا اخلص وان شاء الله بني حلقة او بكمل ما بعرف من ساعة. حطونا like واشتراك اهم شي على القناة، لأن رمضان كمان وصايم وتعبان شوي. اي والله و yep يا جماعة حطوا لنا like اهم شي. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا خلصت طلب وديت الطلب، وهلا رايح على معمل، ما بعرف بركي ارجع احمل الطلبات واوديهم. yep وقلت اخبركم كان بيت هون. yep يا جماعة مشكلة ما بحسن احمل كل دقيقة التلفون، عرفتوا يا جماعة؟ شان بوليس شان شرطة، اي والله شوي صعبة، بس بحاول اصوركم مشان تشوفوا انتو كمان. اذا بدكم تشتغلوا اشتغلوا كمان، شغل مو صعبة، بس شوي فيها حمل، بس عادي واحد بيضعف. yep يا جماعة. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا أذن عنا وقلت باكل واعطوني استراحة، المعلم قال لي خدك استراحة. يلا طبعا هلا عم باكل لا في الشاورما يا جماعة. اي والله و yep وراح اكمل الشغل. yep يا جماعة استنى، شايفين يا جماعة عندي استراحة شي نص ساعة تقريبا وراح اكمل. شوفوا يا جماعة السيارات واقفين هون. انا حيطت السيارة بالشحن مشان ينشحن، قلت عبالي اكل و yep يا جماعة. طبعا خليكم معي ورح اورجيكم نص ساعة لنشوف شو يطلع قدامنا. طبعا يا جماعة مثل ما شايفين هلا راح ارجع اشتغل، عندي كم بوزة مثل ما شايفين. ارجيكم، شايفين يا جماعة عندي كم بوزة نص ساعة، وهلا 4 دقايق راح تخلص بوزة تبعي، وبعدين راح ارجع اكمل للساعة 11. طبعا افطرت اكلت، وتعرفوا تعب شوي، رمضان كمان كنت صايم، بس هلا الحمد لله. يلا يا جماعة خليكم معي اشوف اذا في شي جديد اورجيكم مشان انتو كمان تستفيدوا وتشتغلوا اذا بدكم. طيب يا جماعة خليكم معي. مثل ما شايفين يا جماعة الخير رجعت حملت هدول بضاعات، شايفين حملت، راح اروح اوزع كل هدول بعدين خالص انصراف. yep قلت اورجيكم عشان تشوفوا كمان. و yep يا جماعة. طبعا يا جماعة الخير شوفوا يا جماعة تقريبا ما ضل شي، ضل دفعتين وخالصين. ضل هدول كمان، شايفين هدول انيني فاضي لازم ارجعهم لهون. yep قلت اورجيكم عشان تعرفوا كمان تشوفوا كيف. صحيح يا جماعة هلا بتسألوني شو هذا. هذا بحطوا كيس واغراض البوز، مثل شوكولاتة بوزة هيك شي، وهي فيها بوزة، عرفتوا عشان ما يدوب. yep خليكم معي ولنشوف.